Alors, bismillahirrahmanirrahim, wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin. راح ندوي aujourd'hui l'objectivité et la subjectivité وهو درس جد مهم مقرر ضمن دروس المجال الأول اللي هو le texte historique. Donc نبداو. يقول لك حنا قلنا بلي لو تيكست هيستوريك شرحت لكم ديجا، قلت لكم بلي لو تيكست هيستوريك فيه 3 تيب اللي هو تيكست هيستوريك اوبجيكتيف، texte historique par témoignage et l'analyse et le commentaire d'un fait d'histoire. Donc chaque type du texte نلقاو فيه discours معين. donc نلقاو فيه يا اما discours objectif يا اما discours subjectif. مثلا لا عاد عندكم texte historique objectif ديجا من الاسم تاعو راهو باين، donc directement discours objectif. لا عاد texte historique par témoignage معناتها راح يدخل الشهادة، donc directement il s'agit de discours subjectif. L'analyse et le commentaire d'un fait d'histoire, donc c'est le discours subjectif. Alors, مصباح نقول لكم le discours subjectif et l'objectif, mais وشنو هي l'objectivité et la subjectivité. Alors, la subjectivité واش معناتها؟ la subjectivité en arabe معناتها الموضوعي pardon la subjectivité en arabe معناتها الذاتية، l'objectivité en arabe معناتها الموضوعية. donc la subjectivité دونك الذاتية معناتها حاجة من الذات، معناتها حاجة تعبر عن وجود ذات وتعمل ذات الكاتب، سواء كانت الرأي تاعو، المشاعر تاعو، الأفكار الشخصية تاعو. دونك الكاتب هنا راح يعبر على لا بريزونس تاعو، دونك يعبر على وجوده، على حضوره. هذه واش معناتها لا سوبجيكتيفيتي. دونك لوتور donne son opinion معناتها الكاتب يمد الرأي تاعو et il exprime يعبر عن أفكاره الشخصية. donc il exprime ses idées personnelles، يعبر أفكار الشخصية تاعو. l'objectivité واش معناتها؟ اللي هي الموضوعية معناتها يجيب الكاتب التكست ويحطه، يعني كوبي كولي، مي يمدش الرأي تاعو، مي يبينش الحضور تاعو، مي دونك il va pas marquer sa présence، راح ديريكتومون دونك يجيب لك النص كيما هو. l'auteur ولا le locuteur، قلنا l'auteur هو نفسه le locuteur. donc voilà, donc il s'efface au profit des événements، معناتها يتبرك ما وراء الاحداث. كي شغل كي نقراو النص تاعنا ما يبانش بلي وجود الكاتب هذا مره باين، كي شغل النص يهدر لك مثلا على مساكر دو ماي، على مجازر 8 ماي، يجيب لك النص هذا يعني الاحداث كيما صرات كيما يحطهم لك، ما يبينش الحضور تاعو. il ne prend pas une position، ما يبينش معناتها موش حيدي موقف، موش حيمد الرأي تاعو، موش حيمد الافكار تاعو، موش حيمد son point de vue، وجهة نظر etc. donc هذه لا ديفيرونس بين l'objectivité et la subjectivité. l'objectivité معناتها l'absence du l'auteur، غياب الكاتب. la subjectivité la présence de l'auteur، معناتها حضور الكاتب، معناتها الكاتب يبين الحضور تاعو. دوكا راح نشوفوا لي زانديس اللي هما المؤشرات، راح نشوفوا المؤشرات تاع l'objectivité، معناتها تفهموهم باللي لا توفروا هذو لي زانديس، عارفوا باللي راهو تكست، عارفوا باللي il s'agit de discours objectif، معناتها ديسكور تاعي راهو موضوعي اوبجيكتيف. ولا عادو ما توفروش هادو لي زانديس، عارفوا باللي العكس، معناتها عارفوا باللي راهو سوبجيكتيف. دونك قبل اوسي ما نبدا يقول لك لي زانديس هادو نقدروا احنا نعبروا على الموضوعيه تاعنا بصيغه مباشره وبصيغه غير مباشره. دونك دون فاسون اكسبليسيت و امبليسيت، دون فاسون ديريكت و فاسون انديريكت. نبداو بلي لي زانديس كي سون ديريكت. يقول لك لي زانديس يعني مباشرين، يقول لك لينونسي دو في ريال اي فيريفيابل، معناتها راح يعرض لك الاحداث، لازم الاحداث هذه تكون حقيقيه. مثلا كيما مظاهرات 17 اكتوبر راح يجيبهم لك، دونك يقول لك المظاهرات كيما صارت هي مظاهرات كي احداث حقيقيه اي فيريفيابل، يعني موثوق فيها، جون نقدروا نفيريفيوها. l'utilisation des pronoms personnels à la troisième personne comme il ou on، باسكو حنا كون مثلا لاعب مثلا الكاتب نقولوا هنا حبيبي الحضور تاعو، راح يوتيليزي لي برونون بيرسونيل جو اللي هو انا، راح يوتيليزي باغ اكزومبل برونون بيرسونيل نو اللي هو نحن. دونك هنا نفهم بلي الكاتب بين حضوره، بصح كون يستخدمليش جو اي نو واستخدم لي لي برونون بيرسونيل على troisième personne كيما اللي هما il
و il و او. دونك هنا نفهم بلي راهو الكاتب ماهوش حاب يبين الحضور تاعو، دونك سي لوبجيكتيفيتي اللي هي الموضوعيه. Utilisation de phrases déclaratives. Phrase déclarative, c'est-à-dire elle se termine par point. Phrase déclarative معناتها يكون عندك sujet, verbe, complément et point. هذه واش معناتها لا فراز ديكلاراتيف؟ ماهوش باغ اكزومبل يحمد لك اون فراز اكسكلاماتيف ولا باسكو اكسكلاماتيف بارفوا هي ثاني تعبر على وجود الكاتب. فراز اكسكلاماتيف باسكو معناتها بين نفهمها كشغل بين الكاتب الاعجاب تاعو. اكسكلاماتيف معناتها جمله تعجبيه، نفهم بلي الكاتب بين الاعجاب تاعو، اذا هنا بين ذاته، اذا لا سوبجيكتيفيتي. بصح هنا سي فراز ديكلاراتيف. Voilà, phrase déclarative. Donc, utilisation de la tournure impersonnelle. بعد نديرلها فيديو نشرحوها. هادو دوكا لي زانديس ديريكت. دوكا نروحو نشوفو لي زانديس كي سون انديريكت معناتها بطريقه غير مباشره. يقولك l'absence des adjectifs péjoratifs et amélioratifs et les adverbes. Donc واش معناتهم les adjectifs péjoratifs et amélioratifs. adjectif péjoratif معناتها الصفات اللي تكون ماشي مليحه. باغ اكزومبل péjoratif دونك حاجه ماشي مليحه، مثلا نقول انا horrible معناتها مريع، méchant، هذه كامل adjectif. دونك هادو كامل ce sont des adjectifs qui sont péjoratifs. et amélioratif جايه من meilleur معناتها حاجه مليحه. باغ اكزومبل نقولوا respectueux مثلا، باغ اكزومبل نقولوا bon ولا عفسه etc. و les adverbes. Donc les adjectifs péjoratifs et amélioratifs parfois يكونوا علامه تخليني نعرف بلي الكاتب راهو بين الراي تاعو بطريقه غير مباشره. مثلا كي نقول نعطيك مثال، نقول لك انا باغ هذاك العبد ميشون، هذاك العبد راهو ميشون. كي نقول لك هذاك العبد ميشون واش تفهمها بلي مديت انا وجهه الراي تاعي في هذاك العبد. دونك كي نمد وجهه الراي تاعي، دونك هنا ني في لا مارك de la subjectivité معناتها الغياب تاع les adjectifs péjoratifs تدخل في l'objectivité ثاني، دونك تدخل في الموضوعية ثاني. aussi l'absence de vocabulaire affectif. vocabulaire affectif واش معناتها؟ vocabulaire affectif معناتها هما لي تيرم معناتها كلمات اللي نقدر نعبروا فيهم على المشاعر، نتيليزيوهم pour exprimer les émotions. donc ces réactions نقولوا réaction émotionnelle. المشاعر تاعي باغ اكزومبل حاب يعبر على المشاعر تاعو يوتيليزي دي فوكابولير معناتها يستخدم كلمات تعبر على المشاعر. دونك l'absence تاع هذا الفوكابولير معناتها l'objectivité، ولا استخدمهم معناتها لا سوبجيكتيفيتي. اي يقول لك l'absence d'interpellation معناتها استجواب، هي هو جوني دي كيما يقول لك absence d'interpellation du lecteur par l'auteur du texte. الكاتب مثلا هنا يقول لك الكاتب معناتها تفهموا كشغل لو يخاطب في القارئ، يقول لك par exemple vous devez faire ces choses ولا نباليش vous devez ليسونسي معناتها يستخدم لك لو فو هذا معناتها كشغل الكاتب راهو يخاطب في القارئ. اذا لا عاد تستخدم لك صيغه الخطاب، هنا نعرف بلي راهو الكاتب موجود. دونك سي اون مارك اوسي دو بريزونس دو لوتور. دونك هي داخله في لا سوبجيكتيفيتي، ولا ما استخدمهاش انا قلت هنا absence دونك سي لوبجيكتيفيتي. دونك هذه هي لا ديفيرونس انتر لوبجيكتيفيتي اي لا سوبجيكتيفيتي. حاجه واحده اخرى حابه نهضر عليها سي كو لو بريزون هيستوريك. هدرت من قبل قلت لو بريزون هيستوريك هو ما هو الا لو بريزون دو لانديكاتيف واللي نيتيليزيوه في لو تكست هيستوريك. دونك لو بريزون هيستوريك يقول لك شنو لو فالور تاع لو بريزون هيستوريك معناتها بوركوا il a utilisé le présent historique. لو بريزون هيستوريك هذا قادر يكون اون مارك دوبجيكتيفيتي ولا اون مارك دو سوبجيكتيفيتي، وقتها يكون مارك دو سوبجيكتيفيتي وقتها يعود مارك دوبجيكتيفيتي. لا عاد لو بريزون هيستوريك موظف في تكست هيستوريك اوبجيكتيف معناتها لو ديسكور اوبجيكتيف. هنا نعرفوا بلي القيمه تاعو هو سي نعتبروه مارك دوبجيكتيفيتي. ولا عاد موظف في ان تكست هيستوريك بار تيمونياج ولا نستخدموا لو بريزون تاعنا في تكست تاع لاناليزي لو كومونتير دان في ديستوار. هنا نعرفوا بلي لا فالور تاعو معناتها القيمه تاعو سي يعتبر مارك دو لا سوبجيكتيفيتي. اذا هذا هو درسنا تاع لوبجيكتيفيتي الى سوبجيكتيفيتي.
ان شاء الله تكونوا فهمتوه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.